اهلا وسهلا بكم مجددا، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم دنيا السيد. وكيف ما عودتكم في كل عواشر كنديكم معايا الاتقداو بها مرجان، المهم البلايص اللي كيهموكم. وانا اليوم مشيت لاتقداو وبغيت نشارك معكم الحوايج اللي هما essentiels، يعني في هاد العواشر الواحد كيتقدى طيلة العام، ولكن لقيتو عامر، غيبان لكم غير من ال parking عامر لدرجة انه ما كتلقايش فين تستاسيوني. وخليكم معايا ها نتوما. donc كما شفتيو هذا نيدو، كاين هذه الكبيرة في ال sachet كما شفتو دايرة 900 غرام، كاينه الاخرى 900 غرام دايرة 95 درهم كما شفتو في ال sachet. وكاين هذا الكبير اللي كيعمل 235، ولا خديتي اكثر من 6 كيبقى ب 225. كما كتعرفوا اتقداو راه كيبيع حتى بالجملة، وهذا داير 134 كما شفتوا. هذه الخميره زوينة، هاد la marque 6 دراهم، سميتها السبوله، زوينة بزاف. وهذا la dinde fumée 7 دراهم و50، راكم عارفين كنحتاجوه بزاف. وهذه الخميره الاخرى اللي الناس اللي كيبغيوها كتبقى ب6 دراهم ونص. هذا la crème يعني ديو كما كنقولوا، كتليق الحلويات والمملحات، كتبقى نقولوا 40 درهم. وهذه الزبدة طرية كتبقى ب88 درهم كيلو فاصلة 50، فيها كيلو. بدويه المعروفة حتى هي كيلو كتبقى نقولوا 136 درهم. وهذه نص كيلو كتبقى ب72 درهم. donc الناس اللي مهتمة. وندوزو دابا للزيت، هذا الزيت خاصة بالقلي 125 درهم. donc كما كتعرفوا رمضان الواحد كياخذ هذه القلي والعاديه باش هكا كيديو ليه الشهر، donc على حسب المستطاع. هذه ويلور كتبقى 125 درهم. انا في نظري كفكرة باش ما يبقاش يشري الزيت، يعني 5 يترو راه ما غاديش دي ليه الشهر. وهذه 2 يترو ديال العافية كما شفتوا كتبقى ب47.13. انا غنشارك معكم الانواع اللي كاينين. وهذه عافية 5 ايترو كتبقى ب117 درهم ونص. هانتوما كتشوفوا à partir من 3 ديالها كتبقى ب107. هذه هاله تبقى ب108 دراهم. وهذه اوليور 106 دراهم فاصلة 79. وهذه عافية كتبقى 110 دراهم et quelques، يعني virgule 45. نشارك معكم كذلك الطون، وهذا الطون كيبقى ب93.50، فيه كيلو 700 غرام، يعني فايت كيلو ونص، كتبقى ب93.50. يعني ديلك هذا واحد الطريقة الواحد تيديرو هو في شي حاجة د الزاج وكيكب عليه الزيت ديالو، كيبقى مده اطول، ويزيد معاه واحد الورقة د سيدنا موسى. هذا كيلو كتبقى ب38 درهم. وهذا filet maquereau كتبقى ب104 دراهم، فيها كيلو ونص. هادي طحين غزالة، هادي 10 كيلو كتبقى ب33.50، 10 كيلو 33.50، هميزة صراحة. هذا flan فيه 80 flan كيبقى ب35 درهم، يعني كيلو كتهز 80 flan، كاين جميع الأنواع، كيبقى ب35. هذه واحد الخميره حتى هي ديال الحلوى زوينة، هاد la marque شاركتها معكم، كتبقى ب5 دراهم ال paquet. وهادو داك ال pack عجبني ويمكن مسولدينو زوين، فيه 4 طقم كيبقى ب156 درهم، يعني 3000 ونقولو 200. وهذه القفه د رمضان اللي كتبقى الكبيرة ب195 والصغيرة 146. وغنشارك معكم اشنو كاين في كل وحده. donc بالنسبة للصغيره هانتوما كما كتشوفوا فيها 2 يترو ديال الزيت، نص كيلو د الشعرية. والعدس اكثر من 6 كيلو، الحمص، 3 الباكيات السكر، جوج هذا المطيشه moyen ولا 5 كيلو ديال هذا ديال الدقيق، وباكيه ديال اتاي، وباكيه القهوة. donc هذه الصغيرة اللي كتبقى ب146. بالنسبة للكبيره فيها القهوة كذلك، وفيها 10 كيلو ديال الدقيق، وفيها نص كيلو ديال مطيشات الحك، فيها العسل، هادشي باش زايدة، وفيها كيلو ديال الشعرية واتاي والعدس والحمص. وكانت هذه نهاية الفيديو، نتمنى تعجبكم.